متابعين ومتابعات قناة ازهر فلوغ، اليوم جينا عند هذا المحل اللي كيتواجد في جامع البيعة، اللي عنده العاب ديال الدراري الصغار، العاب ديال الذكاء اللي كينميو العقل ديال الدراري الصغار، وعنده حتى حوايج الناس اللي يلاه تزادوا ولا بغاو يديو شي هديه لشي واحد اللي عنده شي مناسبه، حتى هما عنده هنايا. خليكم معنا تشاهدوا هاد الاجواء كيفاش داير عنده هنا في المحل. اللهم بارك، الجودة والاثمنه يا سلام. كما قلت لكم، الناس اللي عندهم وليدات يلاه تزادوا ولا عندهم شي مناسبة ديال شي زيادة ولا هذيك، راه كيبيع هنا منتوجات. اللهم بارك، كما كتشاهدوا معنا داكشي جميل والاثمنه زوينه، اللهم بارك. كلشي موجود عندهم. نتوما الرضاعات كما كتشاهدوا معنا متابعين ومتابعات قناة ازهر فلوغ، شكيكرات، كلشي. هانتوما بالنسبة les sacs اللي كيهزو فيهم الدراري الصغار، كيسان، معالقات، كلشي. هانتوما البيسات ديال سبايدر مان تا هما، شكاكيرات، مونيكات صغيورين. هنايا الالعاب كما كتشاهدوا معنا، المحل اللهم بارك جميل كما قلت لكم. الاثمنه حتى الملابس، بالنسبة للملابس غنوريهم لكم حتى زيادة، ها هما كاينين هنايا بالانواع والاشكال كما كتشاهدوا معنا متابعين ومتابعات قناة ازهر فلوغ. الذكاء ديال وليداتنا الصغارين، ها هما كاينين الارقام، كاينين كتوبة ديال الحروف، كتوبة ديال اللغة الفرنسية، les alphabets. Les poussettes تا هما بالاشكال والانواع والاثمنه، اللهم بارك، جد مناسبة. Les poussettes تا هما موجودين، فكرة صغيورين، les trottinettes تا هما. شنو الدراري الصغار تا هو متوفر هنايا بالانواع وبالالوان. كالاش ديال الدراري الصغار والبنيتات الصغار. بالنسبة ل localisation ديال المحل راه كيتواجد في جامع البيعة، انا نوريكم localisation بالضبط. كاينه واحد الكافي الامال هيا ولا روناس، غتدخل مع الزنقة اللي هنايا غتجي نيشان غتلقى الحانوت ديالو هنايا، جاي من عند صحاب الخضرة او الكراس ديال الخضرة، غتجي غتلقاه هنايا على يديك اليمين، هذا هو الحانوت ديالو.